يلا بعد عمري، يلا يلا تاخرنا حبيبي، تعال. شو تلفت له؟ وين ملابسك يبا؟ ملابس يا؟ ايه البس من ملابس بدويش بعد، شو تسوي لا بعد؟ والله رحنا، والله انه بدويش بينتحر خلاص. انزين قام قام ارجع ورا، قام خله يركب هنا. ها؟ قام ارجع خل الرجال يركب هنا. فيك صارت فيك المواصيل، نزل يا ها؟ نزل يا عمي قدام عشان ها؟ ايه ما عليه، خله يركب يمي قدام، ايش فيك يا سمسم؟ لا لا انت وين نروح معاه؟ خلاص انا بنزل راضي بروح مع البسمي. اقول خله يروح، انا كفيك عنهم كلهم. والله؟ بعد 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 صارت في المواصيل ذا متى انا سويمي نزلني عشان ذا. انا سويمي نزلني عشان ذا. عاد عيبي هداني عليك انا امر. لا لا وسع صدرك يا اخوي سمسم، وسع صدرك، وسع. انا اللي بتنزل عشان ما يخالف ما يخالف، وسع صدرك. بتنزل عشان. لا لا مريضي ما اقدر اتحمل انا، لازم انا اشوف له حل. لا لا انا اشوف له حل مريضي. لا لا خلاص وسع صدرك، وسع.